العميرات الكبيدات الغزالات. المهم نبغي نقول لكم راني فرحانة على خاطر هادي شحال وانا باغية نمشي لواحد البلاصة، وهذيك البلاصة راجلي ما كانش باغي يديني، وكل ما ي accepter هكا باش يديني يقول لي صايرة مبلع وراه طفرت الحال وراه بعيد وهذيك البلاصة بعيدة، كل خطره يخترع لي حاجة. هاد الخطرة قبضته كرونديلي قبضته وقلت له سديني، المهم وشاف الساعة وقال لي صحة معليش غادي نديكي. فايدة والحاصل غادي نمشيو ونشوفو هاد البلاصة اللي راه في خاطري، هادي ملي جيت لتسركونه في خاطري نمشيو، ما ربي ما كتبش ما مشيت لهاش. المهم اول مرة غادي نمشي لها، غادي نمشيو لها انا وياكم. اصلا راني وعدتكم فين ما نمشي نديكم معايا، alors بقاو معايا. راني وصلت ها راني مانيش عارفه est-ce que عرفتوا ولا مازال ما عرفتوش، بصح مانيش عارفه، غادي نشوفوا مع بعض وين راني. بقاو معايا مازال ما نقول لكمش فين راني. الله يخليكم شوفوا هاد التريه شحال تحمق. شوفوا التريه عجبتني وكان صرت نديها للدار. شابه. راجلي راه يستنى فيا. خلصت ticket، مش عارفه شحال خلصت ticket، من بعد نقول لكم. ها راني teşekkür ederim. Buradan giriyorsunuz sağdan. Merdivenle. هذا ما كليتهاش راني ماشي ناكلها قدامكم وخايبه. راكم عرفتوا دركا فين راني نقدر. مو هذا متحف تاع الشيكولا، شفتوا السقاية وهذاك المتحف déjà هذاك اللي كان من فوق كاع بالشيكولا، وعطاتني الشيكولا. كيلو راني نقص عاود نزيدها. هذا المتحف تاع الشيكولا داخل فيه كل شيء بشيكولا، كنت نسمع به jamais لا مشيت له. دوك غادي نمشيو لها انا وياكم وغادي نوريه لكم كيفاش داير للداخل. صح دركا حنا في الدخلة بالشوكولاته ما ويعطيونا، كي نعطيوهم ال ticket اللي كديناه شريناه من التحت، يعطيونا زوج تاع les tablettes chocolat. شفتوا هي ديك كتشريو التيكيات وتعطيها هذه التيكيه تاع الدخلة تعطيك الشوكولا نتاعك، دي جائزة. حبي شوكولا حبي شوكولا. المهم غادي نوري لكم دوكا من داخل هذا كلشي اللي غادي نوريه لكم شوكولا. هاد البرميل تاع الشوكولا، هذا البرميل كلشي شوكولا، انا قال لك ممنوع اللمس. هاد الدار complet chocolat. الشوكولا البيضاء، الشوكولا على النوع، هذه كاع الشوكولا خدمينها على ما هذاك صوف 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 normal، ماشي صوف تاع الشوكولا. هذا مترو تاع تقسيم باينة، ترامواي نيشان. شتي قلت لكم الترامواي تاع تقسيم. Bunların hepsi çikolatadan yapılıyor. O yüzden başka. هذا السلطان احمد ثاني شوكولا ثاني ممنوع اللمس، ما تقدرش تخرب وتاكل. هذا بلي توب كابي حديث باشا. هذا كل شيء شوكولا. شوفوا هنايا واسم السلطان احمد. بخاطري نخرب، بخاطري نخرب، بخاطري ندوق. هنا فين كانوا يلعبوا الخيل بكري، hippodrome. بصح هادي déjà هنا دايرين climatiseur باردة باش ما تذوبش. دوك نجيب لهم واحد الشوفاج ندوب كاع هاد المتحف. هاي الشوكولا. هذا جامع السليمانية. هذا شو نقول لكم واسم جامع أورتاكوي. هذا الجامع اللي في أورتاكوي اللي راه جاي. ها هي هاد البلاصة. شوفوا الشوكولا البيضاء، محبين الشوكولا البيضاء. جامع المعمار سنان. برج غلاطة. حابين تقسيموا غلطه، هاي الشيكولا نتاعكم. هذا البوسفور تاع اسطنبول. هذا كاع شيكولا، complet شيكولا. وانا اليوم ما نخرج من هنايا، خرج هكذا، خرج سمينه بكل ميجا ياسك. ما نقدرش نخرب على خاطر راهم غير يحداو فيا وكاتبين déjà interdit. هذا كتكوليسي، هذا هو برج البنات. هيدا déjà normalement يكونوا كاتبين هنايا برج البنات. هذه البرج اللي جاي في وسط البحر في اسكودار، هذه هي راها بالشيكولا complet. هذا شيكولا. دروك حنمشيو لبلاصه واحدة اخرى. ايوا هذا الزوج بوكي Hezarfen Ahmet Çelebi ilk uçan insan. هذا هو الانسان اللي طار الاول في حياته. او تركما Türk. İlk dünyada ilk uçan insan. هذا هو الانسان الاول اللي سيا يطير. انا ما كنتش حاسبتها تركي، كنت حاسبتها امريكاني. ما ندري شنو امريكا بادم. اسمها هزارفن احمد شلبي. المهم نروحو نديكم ماذا باك، نروحو نديكم بلاصة واحدة اخرى، نديكم بلاصة واحدة اخرى ناكلو مع بعض الشيكولا فيها. كبات هذا توب كابي، متحف توب كابي. هذه الشيكولا البيضاء، شوفوا كيفاش خادمينها، يعطيهم الصحة. ظلمة بهجة. ها شوفوا الباب، الباب كرم خادمينه. هادو يبان لي اللي خدموا في الثورة، كيسميوه هذا كوربورال سيد. هما يعرفوهم، حنايا ما نعرفوهمش، بصراحة خادمينهم غاية بالشوكولا. هايدي تصويرتها والله لا تشبه الشيكولا. كارا فاطمة هادي راه باينة بلي حاربت الثورة. هنايا نهار اللي انتصر يبان ليه نصرت. راني نعطيكم غير ملخص، راني عينكم ماما، راني نصور لكم وقراو الحادثة. انا ما عنديش التاريخ نتاعهم complet، عاود التاريخ وقراو، كاتب لكم حتى بالعربية. كما راني نوري لكم واش دايرين بالشوكولا، خاطر هذا هو pardon متحف الشوكولا اللي بيض الشوكولا البيضاء، واللي بالكحل الشوكولا الكحله، واللي بالحمر الشوكولا الحمراء. شوفوا هذا ال drapeau، هذا ال drapeau ماشي تاع بصح، هذا ال drapeau تا هو بالشيكولا. هذا قال لك الشهيد حامل الراية نصيب الجندي المجهول، مخبي عليه، مخبي فوقها الراية. هذا اللي دار هذا المتحف فنان، رسم هكا بالشيكولا، ولا لا فنان. هذا اتاتورك، هذا الناس قاع تعرفه، هذا بالشيكولا راهم دايرينه. شكون هذا اللي راه حل سنة؟ يا بردي عينيه يخوفو، فو عينيه والله لا تضخت. راني نشوف الكاميرا راني نشوف فيه. شكون هذا؟ قال لك هذا البرت، مش تعرفوا هذه شو حكايتها. مش عارفه علاش خرج لهم لسانهم. هادو محاربين الثورة. مجاهدين شهداء. شافي بلي كاع ماتوا. هذا يشبه يقول يشبه الجزائريين، تقولي جزائري. هذا باين بلي واعر يا برد، يخوف. ميشال هذا باين بلي ناس ملاح. عجبتني الرزه نتاعه، طيح فيها ناكل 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 حتى الغدا. يا عمري شوفوا الافكار تاني تاع الشيكولا. شكون هذا؟ شوفوا هذا مربي السلحفات. هذه الشيكولا البيضاء موناليزا، هذه الناس تعرفها، انا كاع نعرفوها. هذا شكون؟ عطي شكون راه يصور فيا؟ شكون؟ اندي وارهول، اندي وارهول، اندي وارهول. ما عرفاش هذا اسمها، déjà ثقيل على لساني وما عرفتش نقراها. هذا الشيباني شوفوه شكون؟ اراجولار. يا والله لا يشبه الراحة. شوفوا راجلي دخلها غير تصاور. شتو؟ راح نزيدو. شوفوا الشيكولاني باش نعفس فوقها. شتو ماشي حرام عليهم هادشي. بردي. شتي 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 الشيكولا نعفسو فوقها. والله الا الشيكولا، شوفوا عفسو فوق الشيكولا. هذا اللي يجي يدخل ياكل لنا الشيكولا من دروك الى الغدا، ما يكملش عام، ما يكملش، راه بالانواع. نجي نبيع نجي انا نبيع الشيكولا. شوفوا شوفوا شكون هذه، كسميوها تيشي تيكا. أما العسكر. أناضولو كارادينيس أوروبا، دي الخريطة. مصر، عربستان، شتو هاي فين رانا؟ شتو الإيران وين راها؟ شتو حنا وين رانا؟ هذا يشبه الفاعي، يشبه ال porte-manteau. هذه المرأة الرومانية، Roman woman، شبه للرومان. وهذا وسم، راح نشوف وسم هذا، نشوف وسم هذا. هذا كبير، هاد الحية هذه، مش عارفة كيفاش خدموها. شوفوا اسم هذه، جوج مدرسة، جوج مدرسة. هذا collège. شو قداش. دوكا غادي نوري لكم هاد les cadres اللي الفوق. المهم كيما راجل راه غير يصور، عرف هاد الحضارة. انا ماني فاهمه فيها والو، ماني عارفه التاريخ نتاعهم. شوفي ال bébé راه عندها وراها، يا عمري ال bébé يحمق، وزيدي له الشيكولا. بردي بردي، هذه تقعد فوقكم كدير لكم هدي هذا ولا هادي مانيش عارفه. دو شناوة مصارعة سومو. ايوا هادي مرأة هادي وريصانكم، هاي ديرها الفوق مصارعة. شوفوا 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 اتحاد الحرية. هاي هادي الكنيسة. هذا قصر الكرملين، كرملين Palace. شوفوا الشوكولا. هادو راني نخمم شحال خسرهم شيكولا باش داروا التمثال بها. ها هو تمثال الحرية. نخمم راني غير نخمم هادو شحال داروا بالشيكولا، شحال من طابليطه، شحال من طابليطه، فهموني شكرا درا، شحال من طابليطه. شوفوا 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 شوفوا، الله يبارك ما شاء الله. هذا القدس، يا داري القدس، مسجد الأقصى. هاي دي والله الا القدس، القدس بالشيكولا في المسجد الأقصى. شجر، قبة الصحراء. ميراك كوبسة. شوفوا كاع الحاجة اللي عجبتني في هذا التمثال، غادي نزيد لكم حاجة شوفوها، ترية كاتبين فيها لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام، اسم الله محمد رسول الله، بزاف كاتبين فيها. هاد la chambre دايرين فيها القدس، دايرين فيها هاد ال poster. هاد ال poster نغنمو تتبدل، شتو بصح يوريو فيها غير القدس. ما شاء الله. شوفوا تاني السقف كاتبين محمد، دايرين الله. ايوا صليوا على النبي البنات، لا اله الا الله محمد رسول الله. هي عاودوا مرايا. ما غلطش كي كنت شاحنة باش يجيبني، ما غلطش، ما ندمتش، parce que عجبتني الحالة وعجبوني التمثال ما شاء الله، ماشي نهبل. Journée. Ciao. كاين انواع تاع les services يبيعوهم. Evet, aynen. Yani ben 5'te falan çıkıyorum. 5'te falan çıkıyorum. أنا نبغي الرمان. ندوق هذه. يبيعوا العسل الحرة، بال هي العسل. Alors باش ندي وحده، مازال ما شبعتش، كاع اللي كليته مازال ما شبعتش. هذا déjà لا تمد الشيكولا، هي الروحه شيكولا. تحية كبيرة للمتابعين تاوعي اللي عايشين في فرنسا. هذه la tour Eiffel حتى هي راهم راس دايرينها بالشيكولا، خادمينها بالشيكولا. ها برج ايفل. شوفوا ناس خادمين. شوف هاد القصر تاع من. شبه القصر مالنا دو نور اللي يلعبوه هما فيها زوج درج à droite à gauche. دابا ماهوش كاتبين ال résumé نتاعها. هادو les tartes. شوفوا مغارف تاع الشيكولا، غادي تحطي بهم السكر ولا تاكليهم ولا كيش ديرها. شوفوا الطابع اللي من تحت، يا عمري حمقوا. صادي يجي بولا ربع. هذا هم يعملون الشيكولا البيضاء مغارف وشيكولا كحلة، كحلة وبيضاء والماء. ثاني Ben zaten istemiyorum. Çocuklar ben var. Çok pis oluyorlar onlara. ايوا راجلي داق القهوة وعجباتها باش يشري القهوة والمغارف تاع الشيكولا للبنات. شوفوا انا عجبني هذا الكادر، شوفوا فيه كاس حقيقي راه خارج على الكادر، كلي القهوة تعرقت، كادر يحمق. يا درا عجبكم الفيديو، عجبكم متحف الشوكولاتة؟ مهم علقوا وكتبوا لي تعاليق كتبوا des commentaires وقولوا لي est-ce que عجبكم ولا ما عجبكمش، يهمني رايكم. يو اصلا الا في خاطركم كاش بلاصة هكا باغيين تزيفطوني ليها نقدر نمشي لها وندير لكم فيها فيديو. وهادو الدرويش هما تاني بالشوكولا. انا نخرج من هنا على خاطر عمرتها غير حلاوات، وني خاونه بزاف الشوكولا اللي عمرو الي. الفيديو غادي نوريكم هاد الشوكولا، الشلة تاع الشوكولا. غادي نقفل بالمغرب والله الا شله. شفتو كذا حامية تحمق، ديري بصراحتكم كيف ترضى. دابا غادي نلبس مغرب واحدة اخرى، غادي نمدها لزوجي العزيز. شابة سمنية دبدوبة سمنية دابي. تحمق شيكولا حامية علامة. شلال والله لا شلال، شحال مرة تدخلي المغرب تدخليه علامة. أنا في خاطري ندخل صبعي بصح واقفين أنفسيا بردا كاع شوفوا كراهم واقفين من ورايا راهم يحدوا فيا. فين راهم؟ كاع هاكا شوفوا راهم يحدوا فيا، c'est pour ça ما قديش ندير صبعي هاكا باش ندخل. كون غير جيت نخدم معاهم، كون غير جيت نخدم معاهم هاكا كاني ناكل كل اليوم صباح وعشية نتقهوى الشيكولا، كاني قلت البقرة. المهم راني وريت لكم هذا كان في خاطري بلا ما نكذب عليكم، كان في خاطري نجي له. الحمد لله راه جابني، en fin de compte راه جابني. فرحنا دروك خرجنا بجهة واحدة اخرى. شوفوا فين جيت، راني قلت صاي كملت. شوفوا علامة. اي داك الزين يا عمري. انا يا مور نجيبها لهنا والله ما تخرج ليه. شوفوا هذا راه راقد. شوفوا كي راهي تقلب، شوفوا كي راهي تقلب. شفتو ما فريجيدان يحمق، ما مربل ما والو. عاجبني نهضر ولا لا عاجبني. اوبا يا مور والله ما تخرج لي من هنا وكان نجيبها. شوفي هادي خدمة tarte chocolat. يا عمري على العجين، نتوما تعجنوا، نتوما غير نتفرج فيكم. شوفوا ال poulet، شوفوا ال poulet اللي راه يدور. انا حصلت في هاد الكوزينة عجبتني. هاو ميسي راه قاعد، ميسي حمامي يديروا له شفط الدهون. هادو les tartes، هاو ده تقسيم. هادو les tartes تاع بصح. هاد ال bateau تاع الشيكولا. هادو راهم دايرين la soirée هنايا. ساندريلا. شتي جاية تضحك السحارة، هذه السحارة. خرجت لنا السحارة. خدمينها علامة. والله لا تشبه لها، شوفوني فيها كيفاش دايرة، هي راه موليه دوك عاد نقرب لها. يا بردي والله لا تخوف، والله لا تشبه لها. انا غير والله لا تشبه لها، والله لا تشبه لها. يا جغليله تاع ساندريلا. ميته بالضحك. البيض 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 البيض، شوفوا البيض. Okay I will check, thank you. غادي نصوركم بالخاف على خاطر ماشيين يبلعوا، وانا ملي حليت فمي هنايا ما خرجتش. هذا بالشيكولا، هذا ثاني بالشيكولا. انا هذا بزاف الحيوانات اللي كيما هكا ما نبغيهمش، خاف منهم اصلا. شوفوا كي غاية، شوفوا الديك الديك يا عمري، القطط يهبلوا. البيض البيض كرا يتمشى. انا ما تخلعكمش la taille، انا بعقليتي صغيرة. نبغي هاد الصوالح الصغار يعجبوني، صالح يحمقوا. Surtout هذيك الكوزينة هذا اللي راهي متقلب علامة. هاي والله لا راه غادي نتقلب. المهم هما شنو يبلعوا، هو ضيع لي وقتي، بقيت غير نشوف فيهم نشوف فيهم نشوف فيهم. ها هو هذا الشماته، كنت غير نشوف فيهم نشوف فيهم حتى ضاع لي وقتي. قلت نمشي نبلعو. ترى راجلي، شوفوا راجلي وين راه. البلاصة اللي نبديو فيها حنا ماشي نكملوا فيها هاد السرية اللي عجبتني. شوفوها. راني مصورتها لكم دوكا على القرب، على خاطر راني في ال deuxième étage، راه قريبه ليا. امانه نقول لكم احنا وصلت لاخر الفيديو. نبغيكم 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 نبغيكم، نموت عليكم. المشتركين الجداد نقول لكم مرحبا بكم في القناة نتاعي ونتاعكم. وحاجه اللي بغيتوها ولا فيديو لا في خاطركم قولوها، قولوا لي، خلوا لي تعليق، ولا روحوا الانستغرام. انستغرام ندير les stories بزاف، مرات ما نديرش ما يكونش كاين فيديو كامل. تقدروا تتابعوني في الانستغرام. و هاد التريه دوك نعينها لهم غدا تطيح نطيحها. وهاد السقاية اللي عطاوني فيها قبيلة هذه كاع شيكولا بلاصة الماء شيكولا. المهم نقول لكم تهلاو في رواحكم، نبغيكم بزاف، ونشوفكم في غير فيديو ان شاء الله. ياو bye bye. bye bye. روح منا، هيا. صح صح، روح امشي منا، روح امشي روح. كلينا شيكولا قلنا فيكس. Teşekkür ederim sen beni aldın burada. هادي شحال وانا نقول لها جيبني جيبني جيبني، وقبل ما نتزوج انا نقول لها جيبني جيبني جيبني، وقبل ما نتزوج انا نقول لها جيبني جيبني. Déjà الاتراك ما يجيوهاش بزاف، يجيو فيها، يجيو العرب اللي كاع اللي كانوا لداخل غير عرب. هي هذا مكان. Bye bye.